غتبريباريو هاد لا ماتيير وكيفاش تضمنوا النقاط ديالكم. دونك غنبدا على بركه الله. اول حاجه خص تكون دايرها هو انك واخد نظره على لي رومون ثلاثه اللي تيت اون فوا لو بير كوريو كونديد. خصك تكون عارف معلومات عليهم وبطبيعه الحال عارف القصه على ما كدور. يكفي انك تقراها بالعربيه ولا اللي بغيتي. المهم انا نخلي لكم في الفان ديال الفيديو كيفاش انك تقرا هاد القصه هادي والدروس كيفاش انك تشوفهم، وما نخليكم جميع المعلومات. دابا نتوما ركزوا معايا الامتحان كيفاش غنتطرق ليه. هاد الامتحان هذا كيكون ديما مقسم لجوج لي بارتي. لا بارتي الاولانيه هي الكومبريونسيون اللي عليها 10 د النقاط، كيعطيونا 10 ديال لي كيسيون. ها نتوما واحد جوج الى اخره. ها نتوما 8 10 ديال لي كيسيون. وتعطيونا البارتي الثانيه هي البرودكسيون عليها 10 د النقاط. يعني راه مقسم الامتحان لجوج لي بارتي. المرحله الاولى عليها 10 د النقاط والمرحله الثانيه عليها 10 د النقاط. دونك حنايا غنبداو بالمرحله الاولى اللي هي المرحله ديال الكومبريونسيون، يعني مرحله الفهم. هانتوما كيعطيونا واحد لو تكست. هاد لو تكست هذا خصني نقراه ونعرف اين لوفر كيهضر عليه. انا غير شفت هنايا كونديد، عرفتو هذا كيهضر على كونديد. دونك غنمشي انا الكومبريونسيون غنلقى واحد السؤال، يعني واحد لا كيسيون اللي ديما كتحط، يعني سير موجد لها من الدار. انت يا عارف بانك نقطه بعدا راك ضامنها 100% في الفرنسي اللي هو ديال هذا الجدول هذا. وغنخلي لكم الجدول ديال جميع المؤلفات، يعني لي زانفورماسيون ديالهم، مي غنسالي هذا الشرح هذا. دونك انت موجدو هذا 100% كتحط يعني لو تيتر ديال لوفر شنو هو، لو جونغ الى اخره. هذا الجدول هذا عليه نقطه. متفقين؟ يعني هذا السؤال هذا ديما كيتحط، غتمشي موجدو. هذه النقطه الاولانيه. كاينين غندوزنيش على الاسئله واحد اخرين اللي ديما كيتحطوا هو بالضبط في الدروس، اللي هو هذا الدرس هذا ديال لا فيغور دو ستيل. تيقول لك تعطيك واحد الجمله يقول لك شنو هو النوع ديال لا فيغور دو ستيل اللي تستعمل هنايا، واش الكومباريزون ولا لي بيربول على حسب. دونك نتايا هذا الدرس هذا غتمشي تقلب عليه في اليوتيوب، وانا بطبيعه الحال غنوريك، مي غنسالي هاد يعني الهضره على هاد لي زيكزام. غنوريك فين غتلقاه وغنوريك الدرس الى اخره. متفقين؟ وبعض المرات حتى هما هذا مره كيتحط مره ما كيتحطش. هو هاد الديسكور ديريكت وان ديريكت حتى هو كيتحط، مي اللي ديما كيتحطوا هانتوما هذا امتحان واحد اخر. هانتوما ديما كيعطيونا داك الجدول، وبطبيعه الحال الدرس اللي قلت لكم هو لا فيغور دو ستيل حتى هو كيتحط. وبعض المرات كيقول لك شنو هو لو ستيل اللي استعملوا سميتو لوتور ديال هذا المؤلف هذا، واش مثلا ارغيومونطاتيف ولا ديسكريبتيف الى اخره. متفقين؟ يعني هادو اسئله الكومبريونسيون. ونزيد نقول لكم بان لي كيسيون ديال الكومبريونسيون ما يقلعوكمش، راه ساهلين بزاف. هانتوما نعطيكم اكزومبل. دابا بحال هنايا هذا الامتحان هذا ديال كونديد ديال 2017 في كازابلانكا. هانتوما لا كيسيون الاولى هضرنا عليها. لا كيسيون شوفوا راه يعني بصراحه ليكزام كيتحط ساهل ما تخلعوش. هانتوما عطينا هنايا لي بيرسوناج، وهنايا عاطين شنو الانتماء ديالها. مثلا هنايا عندنا بونغلوس، هي مثلا واش هي لو ميتر ديال كونديد ولا لو فرير ديال كونديد كونيغون، ولا على حسب. انت الا كنت عارف لي بيرسوناج وضابط القصه، راه غير تشوف هاد لي بيرسوناج غتعرف شكون هما. فهمتوني؟ يعني حاولوا انكم تضبطوا ليستوار، وانا غنوريكم طبيعه الحال في لافان ديال لا فيديو. هنايا هانتوما غادي تلاحظوا واحد الحاجه، قال لك ابارتيغ دو دوزيام باراغراف. ابارتيغ دو دوزيام باراغراف يعني هنا دي كيسيون عندها علاقه غير بلو تكست. يعني حتى لما كنتيش ضابط مزيان المؤلف كوميم غتقدر تجاوب نتايا غير من لو تكست. يعني عندك واحد 6 النقط 7 راه تقدر تجاوبها نتايا من هاد الكومبريونسيون كامله. متفقين؟ كاين دي كيسيون اللي كيما قلت لكم كتمشي موجدها واحد 3 لي بوا، مثلا كيما قلت لكم داك الجدول داك الدروس اللي وريتكم، دونك كتمشي موجدها. هانتوما غندوزو لا كيسيون واحده اخرى. تعطيونا هاد الجدول مثلا لي زيو هنايا. دونك انت غتمشي نتايا لو تكست، هنا قالك انت غير كمل الطابلو، غتمشي لو تكست غتلقى هنايا لي زيو ايغاي. شتوها؟ دونك انا غنجي هنايا غنحط لي زيو ايغاي. دونك هنايا غير كتكمل. يعني بصراحه كيعطيوكم هنايا دي كيسيون لي كادو، يعني لي ساهلين. يكفي انك تشد لي زيكزام. انا كنقول لك سير شوف لي زيكزام ديال الفرنسي وحاول تخدم عليهم، غتشوف بان لي كيسيون كيتعاودوا بزاف. متفقين؟ دونك الكومبريونسيون كتمشي بحال هكا، يعني دي كيسيون لي ساهلين بزاف. حاول انك غير تخدم على امتحانات بزاف وسير 100% غادي تجي مزيان في الفرنسي. هذه البارتي الاولى د الكومبريونسيون. ندوزو للبارتي الثانيه هي البرودكسيون. لا برودكسيون كيعطيونا موضوع، وهنايا كل مره وشنو بعض المرات كيعطيونا واحد الموضوع عنده علاقه باللو تكست، يعني عنده علاقه بالمؤلف،
وبعض المرات كيعطيونا واحد البرودكسيون اللي ما عندها حتى شي علاقة بالمؤلف، كتكون واحد البرودكسيون على شي حاجة اون جينيرال، فهمت؟ هنايا كتكتب واحد البرودكسيون مقدمة عرض خاتمة لطبيعة الحال، يعني حاول أن ما تكونش طويلة كما كنعرفوا حنا تكتب واحد لو تكست كبير، مي عادي يعني باراغراف الأولانية كتكون فيها شي 4 سطور بحال هكاك مقدمة كتهضر اون جينيرال على الموضوع، وكتحط لي كيسيون ديالك، في العرض كتجاوب على لي كيسيون، وفي لا فان اون فان وكحالة كتعاود داك المقدمة بصيغة واحدة أخرى. دونك البرودكسيون حاول أنك تدرب عليها مقدمة عرض خاتمة، ديرها اون جينيرال. هذه هي مادة اللغة الفرنسية. دونك كيفاش كيكون ليكزام ديالها، وراه سهلة بزاف. باش نقول لكم يعني ما تشدكمش الخلعه منها ولا انكم ما تقدرش تضرب النقاط فيها، فحاول انكم غير تخدموا على لي زيكزام بزاف، وراه ساهلين يعني كاع لي زيكزام عندهم نفس لا ستركتور، كاملين هانتوما 10 النقاط، كاملين كيكونوا غير على لي كيسيون اللي كتعاودوا ديما، موراها تعطيك واحد لا برودكسيون تهضر عليها. متفقين؟ يعني انت كل ما خدمتي على لي زيكزام بزاف كل ما تضمن النقطه ديالك في الفرونسي. ودابا غنخلي لكم واحد لا فيديو اللي غنوريكم منين غتجيبوا لي كور، كيفاش يعني غتضبطوا لي زانفورماسيون ديال الماده ديال اللغه الفرنسيه. هانتوما بالنسبه للجدول اللي قلت لكم ديما كيتحط، ها لي زانفورماسيون ديالو، مثلا لو بيرغوريون، ها لو تور ديالو، ها لو سيكل، ها لو جون الى اخره. عاوتاني il était une fois، عاوتاني ها لي زانفورماسيون ديالها، وكونديد ها لي زانفورماسيون ديالو. يعني نتوما حاولوا انكم تكتبوا هادشي هذا، واللي ما بغاش يكتب راه غنخلي له الرابط تحت لا فيديو وتيليشارجيوه. دونك واحد الملاحظه، هادشي هذا راه ما قديتوش انا، يعني غير خديته من مواقع التواصل الاجتماعي. دونك من هذا المنبر كنشكر اللي قد هادشي هذا. ابار سا دابا غادي نوريكم